حياكم الله بحلقة جديدة من بودكاست ملفات طبيب المقدمة من السعودي الألماني الصحية. معنا اليوم دكتورة أمال عويضة، أخصائية أول طب أسرة، للحديث عن موضوع يمس بيوت كثيرة وخاصة في السعودية: السكر وشهر رمضان. السكر صار هاجس وصار مرض منتشر بشكل كبير في السعودية. وصلنا إحنا المركز السابع على مستوى الشرق الأوسط، أما بالنسبة للعالم فنحن المستوى السابع. السكر شيء يخوف. هل هو فعلا فازع لنا جميعا أم لا ممكن نسيطر عليه؟ خلينا نتعرف على تفاصيل هذا المرض مع دكتورتنا. أهلا وسهلا فيك وشهر مبارك عليك. أهلا بك. يعني أول شيء خلينا نسألك، متى أول مرة صمتي في رمضان تتذكري؟ كنتي صغيرة؟ يعني أنا بديت من 7 سنوات، كان عمري 7 سنوات. سهل كان ولا آه شربنا كذا موية من وراء يعني للساعة 12. جميل. طيب خلّينا نبدأ في السُكّر. السُكّر يعني شيء يخوّف للجميع وكثير يتعايشوا معاه، ولكن دايمًا أو نعرف إنه شهر رمضان يعمل إعادة ضبط لكل الأجسام، بحيث إنه ترتاح فيه الأجسام، ولكن يمكن لنا عادات مختلفة، أو خلّينا نقول مرضى السُكّري بعد 12 ساعة صيام أو أقل أكثر يهجم بشراهة على الإفطار. ما هو الخطأ؟ ما هو الصح؟ هو صحيح. يعني شهر رمضان يعتبر يعني فرصة ذهبية نعم، لنا، يعني نعم، وجزء من الدين الإسلامي، لأنه يعطينا فرصة إن نريح أجسامنا، أعضاء الجسم. يعني نفس مثلا أي جهاز يشتغل 24 ساعة 24 ساعة يحتاج راحة، فالجسم كذلك يحتاج راحة. فصيام رمضان هو فرصة آه، آه، لتهذيب النفس وكذلك راحة الجسد. العادات والتقاليد صحيح غيرت مفهوم الصيام، لأن الغرض من الصيام هو إنه أنا أحاول قدر الإمكان أضبط الأشياء اللي أنا مو قادرة أضبطها في الشهور في الثانية. الأيام الطبيعية، يعني نعم، مثلًا أنا عندي مثلًا أحب الحلويات، أحاول إني مثلًا أبدأ أقول لأ، شهر رمضان أنا راح ألتزم، مثلًا أبدأ رجيم أو دايت أو رياضة. حتى في رمضان أقدر آخذ القرار في رمضان، بالعكس هو فرصة إني أنا أنزل في الوزن مو أزيد في الوزن. آمم، لكن العادات والتقاليد تفرض علينا إن أوكي، شهر رمضان مربوط في السمبوسة، الحلويات مربوط والسمبوسة في الجيمات، والشوربة مربوط في وبشاميل. الحلويات، في إيه، الولائم، نعم، لازم أكثر من طبق، أكثر من نعم، نعم، يعني حتى يعني الأشخاص صار ما يعني إذا في طبق أو طبقين خلاص إنه لأ، ليش كذا السفرة لازم تكون من وإلى. مليانة، أيوه، هذا خطأ، لأنه يعني أوكي أنا صايمة فترة، زي ما قلتِ 12 ساعة ممكن أو أكثر، فالبنكرياس خلاص بدأ ينظم الأنسولين، السكر بدأ ينتظم في الدم، وفجأة أسوي صدمة للبنكرياس، أكل ورا بعض، أكل ورا بعض. يعني ما في مشكلة، أوكي في جوع، لكن أنا أبدأ بالتدريج، بالتوازن، كل شيء بالتوازن جيد. فمثلًا ممكن يعني خلاص أذن، أبدأ مثلًا تمر، موية، لبن، أصلي، أرجع، أبدأ الشوربة. يعني أعطي نفسي يعني break، إني أعطي فرصة، لأنه مو على طول الجهاز راح ورا يشتغل. بعض. إيه يعني اهم. ما أعطي صدمة للبنكرياس على طول، وما أبدأ بالحلويات، ما أبدأ، خطأ شائع إني أنا أبدأ في الحلويات. هل يدخل في الموضوع كمان إنه والله أنا بابدأ في التمر، من سنتنا إنه نبدأ بالتمر؟ التمر ما في مشكلة، لكن إحنا يعني نقول كمية التمر، سواء يعني حتى للأشخاص العاديين أو المرضى السكر، ما نتعدى 3 تمرات. يعني هو التمر صحي، نعم، لكن فيه نسبة سكر، مو لأنه يعني في أشخاص تعتقد لأنه هذا شيء إنه طبيعي طبيعي، نعم. فعادي أنا فيني سكر بس عادي آكل تمر، ما راح يرفع السكر، فيه سكر، حتى الفواكه فيها سكر. فإحنا نقول نحدد يعني 3 تمرات إلى 7 تمرات، يعني حتى في السنة النبوية إلى 7 تمرات،
يعني اللي إحنا يعني نوصي فيه المرضى إنه مرضى السكري إنه ما يكون أكثر من 3 تمرات. أوكي. طيب أنا كمريضة سُكّر متى أفضل وقت أقيس السُّكر؟ هل وأنا صايمة، هل بعد الإفطار، لأ بالليل بعد التراويح مثلًا يكون خلص اليوم، كيف أتعامل؟ طيب بالنسبة للمرضى السكري طبعًا في مرضى يعني صار لهم ما شاء الله سنوات هم عندهم سكر، فخلاص في يعني تعايشوا مع السكر بشكل يعني طبيعي. ف عادةً نقول نقيس السكر مثلًا في البدايات، خاصة أول أسبوع يكون أصعب شيء للجميع، حتى مرضى يعني أيوه السكر أو العادي، حتى الشخص إنه العادي يعني الطبيعي. تبدأ أعراض التعب، الخمول. فأنا ممكن أقيس السكر مثلًا في فترة الظهر مثلًا الساعة 13:00، هذه أول قياس. ثاني قياس ممكن يكون ساعتين قبل الإفطار، آآ قبل الإفطار، وساعتين بعد الإفطار، أوكي. وآخر شي طبعًا قبل السحور. قبل السحور. أي هذا بالنسبة للمرضى السكري. وطبعًا إذا كان في أي أعراض في أي وقت في اليوم، مثلًا جاتني أعراض رعشة، حسيت في تعرق، هبوط، على طول لازم أقيس السكر. جميل، يعني أي عرض من الأعراض لازم أرجع أقيس السكر أشوف كيف حاتعامل إذا أنا والله لقيت السكر ارتفع أو لقيته منخفض، هل هنا يتوجب علي إنه والله أفطر، آخذ الدوا، لا آخذ الأنسولين، كيف أتعامل مع كل حالة؟ طبعًا يعني ما أقدر أعمم يعني إن قاعدة يعني واحدة لكل المرضى، كل مريض حتى كل مرضى السكري، كل مريض سكري يختلف عن له المريض، حالة خاصة فيه. حالة خاصة. يعني ما أقدر أقول كل اللي ياخذون هذا الدوا ياخذونه بهذه أيوه، الطريقة، كل أيوه، اللي ياخذون. صح. إمم. لكن نقول معظم مرضى السكري خاصة اللي صار له مثلًا سنتين خلاص يعرف، حتى يقول لي: "دكتورة أنا أعرف نفسي، أنا كذا." يعني تعوّد إيه. على جسمه. بس إحنا دائمًا نقول إذا كان في هبوط أقل من 70 أو ارتفاع مثلًا أكثر من 30 مليغرام per deciliter، يتوجب إنه يعني يكسر صيامه. يكسر صيامه، وإذا كان مرتفع طبعًا لازم يتوجه جميل. مرضى السكري دايمًا ننصحهم إنهم يمشوا، يعملوا رياضة حتى لو خفيفة، ورمضان يرتبط دايمًا بالمشي، إنه أفضل إنك تمشي سواء صحيح، قبل أو بعد. صحيح. في حال مرضى السكري يمشوا أثناء رمضان أو في النهار قبل الإفطار والّا أفضل إنهم بعد التراويح؟ طبعًا الصيام هو يعني الصيام طبعًا هو من ديننا، لكن هو نفس فكرة الصيام المتقطع. الآن الكل يقول إنه ترند الصيام أي المتقطع، صحيح، لكن هو صحيح. نفس الفكرة. لكن يعني فكرة الصيام المتقطع إيش؟ تقعدين فترة طويلة بدون أكل، فالجسم خلاص يبدأ في حرق الدهون، صحيح. حرق السعرات الحرارية، حرق الدهون. ف هذه فرصة يعني إنه في رمضان أنت قاعد تسوي صيام متقطع، إمم. فيُفضّل المشي يكون بعد الإفطار أو بعد بعد الإفطار. يعني بعد التراويح. بعد بعد التراويح. التراويح مو مباشرة، طبعًا ما ناكل ونسوي على طول رياضة، نعم. نقول بعد فترة التراويح. ليش؟ أنا already سويت صيام متقطع فترة، أفطرت، سويت تراويح. التراويح تعتبر رياضة، أي التراويح صحيح، لأنه قاعد فيها حركة. تحرك جسمك. آآ فبعد التراويح راح تسوي رياضة، فراح يزيد الحرق، ويزيد يعني حرق الدهون بشكل أكبر. فإحنا نقول هذا الوقت المناسب. في ناس مثلًا تقول لي: "لأ دكتورة مثلًا في يلعبون الأثقال وكذا." دائمًا يعني أوزان أنسأل هذه وكذا إمم. الأسئلة. أقول: "دكتورة لأ أنا متعودة الجيم، لازم أروح الجيم حتى لو قبل الإفطار." فأنا ما أنصح فيه سواء مريض سكري أو حتى شخص عادي، لأنه يعني في يعني يكون الطاقة في أدنى مستوى، هذا أول شيء. احتمالية الإصابة بالهبوط، هبوط السكر، الدوخة، التعب والجفاف. هذه يعني أنا النقطة قاعدة الأساسية. إن أنا أزيد الجفاف already. أنت في فترة بدون ما تشرب سوائل وبتسوي رياضة، يصير في تعرق، فيصير جفاف أكثر، فممكن يصير يعني حالات إغماء أو كذا. فأفضل إنه يكون بعد التراويح. يمكن من المفهوم دكتورة لأنه وقت الصيام وأروح الgym فالتعرق يكون أكبر،
فهو اعتقاده إنه ممكن يكون هنا بحرق أكثر أو ببني عضل أكثر. صحيح، صحيح، بس أنا أقدر أسوي نفس الشيء لكن آآ بشكل صحيح، لأنه أنا قاعدة أعرّض نفسي لمخاطر، للمخاطر، مخاطر فلأ معينة. يعني إيه. طيب خلّينا ننتقل لموضوع شوية أكثر حساسية لمرضى السُّكَّري، وهي القدم السُّكَّرية. القدم السُّكَّرية من يوم ما نعرف والله انجرح الشخص يجينا كلنا panic، العيلة كلها تقوم، يعني صاحب السُّكَّر وأيضًا حتى اللي حوالينه، إنه من يوم ما انجرح هل يتوجب علي أتوجه للطوارئ على طول؟ أنا شايفة جرح صغير، أنا عارفة إنه الوالد أو الوالدة أو أحد مُصاب سُّكَّري عندي، أ أروح والّا لأ أستنى عليه لليوم الثاني أكون أنا والله طهّرته، غطيته؟ إيش التصرُّف الصحيح؟ آمم استشارة طبية، التصرُّف الصحيح أي جرح لازم استشير طبيب مهما كان صغير. مهما كان صغير، لأن أنا ما أقدر أحدد إذا أنا ما عندي معلومات مدى عمق الجرح، لأن مريض السكر بشكل عام آآ ممكن يعني يكون عنده اختلاف عن الشخص العادي، لأن طبيعة مرض السكري ممكن يؤدي إلى اعتلال أو تلف في الأعصاب الطرفية في الأقدام بالتحديد. وممكن مثلًا يكون في ضعف في الدورة الدموية، فإحساس المريض بأي وخز أو ضغط أو جرح راح يكون آآ غير دقيق. يعني أنا لمّا لا أحس الجرح داخل يقول لأ في العظم مثلًا، هو ما راح يكون عنده هذا الإحساس، فما أقدر كيف أحدد مدى يحس؟ عمق. يعني كيف يحس؟ يحس أخف والّا يحس أكتر مننا؟ لأ أخف، يعني إيه أخف، يكون يكون إيه، عميق بس إيه هو يعني حيص في أخف. في في آه، مرضى يعني ما ممكن حتى دبوس يدخل وهو ما هو ما عنده الإحساس هذا. مو حاس نهائيًا بشيء. إمم، فمهم جدًا استشارة الطبيب، وأنا يعني الاستشارة وقاية، أنا مو قاعدة أستشير إنه لأ شيء تافه، لأ، أنا قاعدة أستشير وقاية. نعم، لا عشان ما يتفاقم الموضوع. لمن أنا عندي سُكَّري، هل كل مريض سُكَّري هو فعلًا مُصاب بالمرض أو القدم السُّكَّرية يعني مُعرّض له لا، على لا، طول؟ لا، لأ. لأ، إمم، يعني هو قدم السكري يأتي إنه يعني بسبب إنه السكر ما يكون في انتظام في السكر أو يكون في ارتفاع لفترة طويلة، يعني ارتفاعات في السكر لفترة طويلة، فتؤدي لتغيرات يعني فسيولوجية اللي هو اعتلال في الأعصاب الطرفية، يكون في النيوروباثي ويكون في خلل في أو ضعف في الدورة الدموية. الperipheral artery disease. فهذه التغيرات هي اللي تسبب ضعف في إحساس المريض بالقدم. إمم. ما هي الأعراض اللي أعرف إنه أنا بدأ ناقوس الخطر، إنه أنا فعلًا بديت الخطر إنه فعلًا حتجيني يعني قدم السُّكَّرية، انتفاخ مثلًا، حرارة، ما هو أوكي، عادةً المرضى يعني هذه الأعراض اللي دائمًا أسمعها مثلًا يقول لِك أحس بحرارة، أحس بتنميل، آمم، يعني كذا إحساس مزعج، أوكي، في القدم. فتسوي مثلًا تحاليل وفعلًا السكر مثلًا ضارب. تراكمي مرة إمم، مرتفع. إمم، بس سبحان الله مع العلاجات مع تنظيم السكر خلاص يرجع كل شيء طبيعي، أوكي، يعني كل أوكي، هذه الأعراض يعني أقدر تروح، أسيطر، أقدر أسيطر. أقدر أسيطر. جميل جدًا. لكن دائمًا نقول آآ يعني المريض لازم يعني يكون دائمًا واعي إنه هو لازم يعني يسوي الأشياء اللي كوقاية، كحماية، يعني هو ما ينتظر إنه هو ينجرح، ما ينتظر إنه ييجي له قدم السكري، لأ، لازم يكون أكله منتظم، ما يكون عنده إذا كانت عنده أي عرض من هذه الأعراض لازم يستشير طبيب، يعني ما ينتظر إلى أن تتفاقم الأمور. جميل جدًا. طبعًا في يعني أو أخدتوا على عاتقكم مجموعة مستشفيات السعودي الألماني، المراكز الصحية، التوعية، وكثير عندكم توعية لهذا المرض، حكينا شوية عنها. آمم، يعني في طب الأسرة إحنا يعني هذا أساس الشغل في طب الأسرة هو حماية المجتمع من الأمراض، يعني أنا هدفي مو بس علاج، هدفي وقاية، إنه وقاية المرضى، يعني أنا ما أبغى يجيك سكر، مثلًا تقولي لي الوالدة فيها سكر، الوالد فيه سكر، فإحنا نحاول الأولاد
ما يجي مسكر، واللي فيه سكر مثلا أحاول إن ما يجي قدم السكر، إنه ما يجي أي أعراض يعني جانبية للسكري أو غيره. دائما المرضى السكري نعرف أنه عندهم فحوصات دورية، كيف تساعدك فحوصات دورية عشان أقدر أسيطر شوية على المرض؟ طبعا في مرضى السكري دائما نسوي لهم تثقيف الصحي مهم جدا. يعني الأعراض، كيف الأعراض مثلا راح يجيني قدم السكري، كيف أنا كمريض، يعني أوكي أنا كطبيب راح أشوف المريض كل 3 شهور، كل 6 شهور، مرة في السنة راح يجيني فجأة كذا يعني أول مرة أشوف المريض. فالمريض السكري لازم دائما هو يفحص نفسه بشكل، نقول حتى لو يومي، يعني مثلا بعد الاستحمام. تجفيف القدم مهم جدا. تجفيف القدم. تجفيف نعم. القدم، لأن مرضى السكر بشكل عام معرضين للالتهابات بشكل عام. مم. بالتحديد قدم السكري ممكن يكون في التهابات فطرية، التهابات بكتيرية، ولو لا سمح الله في جرح، هذا راح يعني يزيد خطر الإصابة بالتهابات، ولا سمح الله في النهاية إذا في قدم سكري والجرح والتهابات ممكن توصل للبتر. أوكي، إيه يعني نوصل لمراحل خطيرة. طيب أنا أبغى يعني أتعرف على جدول مريض السكر يعني بشكل عام. طبعا زي ما ذكرتي حضرتك كل مريض له حالة خاصة، صحيح. يختلف. صحيح. ولكن يعني خلينا نقول اليوم المثالي لمريض السكري في شهر رمضان المبارك، شهر مليان عبادات، شهر والله أنا ما باكل، أبغى أنتبه للسكر، في نفس الوقت أبغى أقوم، أبغى أصلي، أبغى أتحرك بطريقة متعايش مع هذا المرض، ولكن أقي نفسي قدر المستطاع. كيف أصف هذا اليوم؟ طيب، مريض السكري زي ما قلنا لازم، إذا كان يعني متعود على السكر، على على المرض. السكر، فممكن ما راح يقيس السكر بشكل دوري أو يعني كل يوم كم مرة؟ يعني ممكن 3 مرات أو أقل. لكن إذا كان يعني مريض سكري في البداية، لازم يقيس، يشوف كيف راح يكون يعني جسمه، استجابة جسمه نعم. للصيام. إمم. فقياس السكر هذه أول نقطة، يعني مثلا ممكن يقيسها الظهر، ساعتين قبل الفطور. أي أعراض ممكن في البداية تجي أعراض هبوط، أتأكد هل في هبوط في السكر، لازم آخذ. طبعا إذا في هبوط أقل من 70 لازم طبعا أكسر صيامي، لكن إذا ما في ممكن يستمر في الصيام. آه العبادات طبعا، مثلا أوكي خلاص جاء وقت الفطور، راح أقيس السكر قبل الفطور. الموية أو اللبن، ممكن زي ما قلنا الحد هو 3 تمرات. فأنا أقول للمرضى، يقول لا أنا أحبها مع القهوة، أحبها الفطورة، وزعها. وحتى لو حدك 3 تمرات. لأنه الحلويات صار يدخل فيها تمر، فأنا آكل ال3 تمرات وبعدين آكل حلا بالضبط، بعد شوية، بالضبط. وأرجع أقول ترى تمر. بس أنا يعني مع المرضى بشكل عام، يعني بصراحة أنا ما أشوف المرضى في رمضان، يعني إحنا نحاول نرتب عادةً ينصح إنه قبل رمضان بشهر يعني مرتب تحاليله، أوكي سوى تحاليله، السكر منتظم، أدويته منتظمة. فخلاص في رمضان نحاول قدر الإمكان نعطي النصائح، وش أنواع الأكل. المشي مهم لمرضى السكري، إنه ينزل مثلًا السكر التراكمي. فبعد الإفطار مثلًا أشجع مرضى السكري إنه مثلًا على يتحرك المشي أكثر. نُص ساعة يوميًا. نُص ساعة هذه ما راح إمم. تشيل ولا راح تسوي أي شيء، يعني ما إمم. راح إمم. تعطّل عن أي شيء. يختلف طبعًا إذا كان هذا المريض بياخذ إبر أنسولين أو بياخذ حبوب سكر، يختلف الإثنين عن بعض، أكيد، أكيد، يختلف الإثنين، أكيد. حتى يومهم يختلف عن بعض والّا؟ آآ إحنا نقول خطر الإصابة بالهبوط تكون أقل في المرضى اللي يتناولوا حبوب، يعني تثبيط السكر. السكر عن الأنسولين. المرضى الأنسولين عرضة أكثر للإصابة بهبوط السكر. مثلًا الأدوية، لنفترض أن مريض ياخذ العلاج مثلًا منظم السكر كل 8 ساعات. فالآن كان في 3 وجبات، الآن صحيح، في وجبتين. وجبتين. فهو يعني ننصح إنه ياخذ ثلثين الجرعة، يعني جرعة ال اللي كان ياخذها بعد الفطور وبعد الغدا تصير بعد الإفطار، لأن هي راح تكون الوجبة الدسمة. والجرعة الأخيرة ممكن ياخذها مثلًا
بعد السحور. بالنسبة للأنسولين عادةً يعني في مرضى معظم المرضى ياخذون الlong duration أو نعم، المدى الطويل، الطويلة، نعم. للسريع المفعول السريع أو الrapid onset. ف اللي على المدى الطويل عادةً نقول يعني ننزّل الجرعة من 15% إلى 30%. إمم، إمم. وطويلة المدى سريعة المفعول ممكن إني يعني أنزّل الجرعة مثلًا من 25 ل50%. ليست قاعدة ثابتة، كل مريض لازم يستشير طبيبه بالنسبة لتحديد جرعة الأنسولين، وتعتمد على السكر. يعني مثلًا في ناس تاكل بعد الأكل على طول يرتفع بشكل إمم، إمم، أعلى إمم. من شخص أكل نفس الوجبة. نعم، نعم. فنقول دائمًا إنه يكون يعني كل مريض علاجاته مختلفة عن المريض الثاني. طيب دكتور، يعني الذكاء الصناعي دخل في معظم المجالات، والآن في مقولة تقول الذكاء الصناعي ممكن يكون يقيس أو يستشعر خطر نوبة السكر والّا الدوخة أكثر من المريض نفسه. يمكن المريض يكون لسه ما حس بهذا الخطر أو ناقوس الخطر ما دق عنده، ولكن الذكاء الصناعي ممكن يساعد. هل هذا الكلام صحيح والّا لأ؟ صحيح، يعني الذكاء الصناعي يساعدنا في تحليل البيانات. يعني في هذه الأجهزة الApple قياس Watch السكر، وغيرها الأشياء أجهزة والأجهزة قياس السكر، السكر، نعم، السنسر اللي ينحط نعم، تحت الجلد، الجلد، يقيس السكر مثلًا في كل اللحظات بالساعة. يعني أوكي، يحدد لك مثلًا صار هبوط في الساعة الفلانية بالضبط، في ارتفاع في الساعة الفلانية. الAI ساعدنا في تحليل هذه البيانات. يعني هي أجهزة في النهاية تعطينا تحليل بيانات. فمثلًا الذكاء الاصطناعي ممكن يحدد مثلًا إن في كل في هذا اليوم في الساعة الفلانية دائمًا ييجي هبوط مثلًا. أوكي، فخلاص إنه ممكن يعطي إنذار إنه احتمالية هبوط في هذه الساعة. فالمريض لازم يا إنه يخفف مثلًا جرعة أو يكون في أكل قبل هذا الوقت، أو نخفف الجرعة اللي مثلًا في الفجر كان، ففي الليل لازم مثلًا تخفف الجرعة الأنسولين اللي ياخذها المريض. فيعني بالعكس الذكاء الاصطناعي ساعدنا في أشياء وما زال يساعدنا. يعني مثلًا مضخة الأنسولين يقول لك هذا البنكرياس الاصطناعي. يعني هذا كان ثورة، يعني شيء جميل خاصة للأطفال. يعني الأطفال كل شوية حاطة إبرة كل شوية، فكان يعني شيء جدًا مساعد، ويعني خلّى سهّل الحياة كثير. أسهل. أي أي سهّل بالضبط. كثير، لأنه يعني كثير من مرضى السكري يكونوا كبار سن، فصعب شوية إنه أنا أرجع أقيس من جديد، أرجع آخذ الإبرة من عشان جديد، كذا لأ حطينا تعورني الإبرة. السنسورين. أيوه، أحيانًا يرفض الأدوية، يعني شوية تعامل يعني حساس صحيح، معاهم، صحيح، وأيضًا صحيح. الأطفال يعني كمان مؤلم للأم كل شوية تعطيه الدوا. طيب سؤال يعني خلّينا ناخده من الجانب الإنساني أكثر، السكري نهاية والّا بداية جديدة؟ يعني أحيانًا الناس تعتقد إنها نهاية. يعني أنا لمّا أقول مريض أنت عندك سكر، أسوي التحاليل كاملة ويطلع المريض فيه سكر. panic على طول. فأنا أقول له أنت فيك سكر. طبعًا ملامح الوجه حزن، أنا فيني سكر، خاصة إذا كان سنه صغير. لكن لأ، هي ليست نهاية، هي بداية. بداية لحياة فيها التزام، فيها وعي، فيها صحة، فيها أولويات. إن أنا أضع صحتي أولوية، إن أنا ألتزم. يعني خلاص بالعكس هذه فرصة إن أنا يعني أوكي مريض. إيش اختلاف مريض السكر عن المريض اللي ما عنده اللي هو سكر؟ الشخص اللي ما عنده سكر، نعم. أن هذا الشخص لازم ياخذ علاج على أساس يوصل نفس نقول درجة الشخص الطبيعي يعني. بس هذا هو. فهذه فرصة بالعكس، مو نهاية، بداية نقول. لكن لازم يكون فيها وعي والتزام. يعني مريض السكر ومريضة السكر ممكن يعيشوا نفس السنوات ونفس الطريقة وما في أي اختلاف بينهم. نعم، يعني هذه طبطبة على كل الناس، أو يعني خلّينا نقول رسالة أمل لكل إنسان بيسمعنا الآن. بس لازم نصحح إنه مو دائمًا أنا جاني سكر لأن أنا مثلًا أحيانًا يكون شيء خارجي. يعني نقول في عدة عوامل سببت لك السكر، مو لأن أمس أكلت حلا زوّيت في الحلا فاليوم جاك سكر، لأ.
في أشياء جينية، في عوامل وراثية، في عوامل بيئية، في طريقة الأكل، في لايف ستايل اللايف ستايل مهم خاص. جدًا، يعني إحنا نعم. نقول دائمًا مع العلاجات في الguidelines أول علاج لمرضى السكري diet and exercise الحمية والرياضة، والرياضة. مش الأدوية. نعم. أنا طبعًا الثاني باخذ الموضوع على نفسي لأنه ما أحب الأدوية. الاتنين، بس إنه يعني حنبدأ دحين معاكِ. يعني دكتور، السُكّر قد ما هو مُفجع، ولكن أعطيتينا معلومات خلّيتيه سلس علينا، يعني يقدر مريض السُكّر يعتبره صديق معاه، حيمشي معاه طول العمر، ولكن ب ب بمفهوم جديد، بمفهوم جديد. فنصيحة أخيرة منِّك لمرضى السُكري، يعني خلّينا نقول نصيحة كبيرة، وبما إنه نحن الآن في شهر رمضان المبارك، كيف نتعامل؟ طيب بمناسبة شهر رمضان أحب أقول لكل المتابعين كل عام وأنتم بخير. آآ زي يعني نصيحتي إنه رمضان فرصة ذهبية لازم أستغلها. إذا عندي خطط مؤجلة، الدايت، إنقاص الوزن، الحمية، أبدأ فيها في رمضان، رمضان فرصة. وطبعًا بالنسبة لمرضى السكري عادي رمضان نفس باقي الشهور، بالعكس أنا ممكن أنزّل فيه السكر إذا التزمت. أنا ما أحب طريقة الحرمان، يعني ما أقول للمريض تحرم نفسك من الأشياء، لكن آكل باعتدال وبتوازن، أكثر شيء أمارس الرياضة خاصة بعد التراويح، نعم، هذه جميل. نصيحتي. جميل جدًا. شكرًا لِك دكتورة، كنتِ معانا في هذه الحلقة، حلقة بودكاست أعطيتينا أمل وكلمات جميلة ووصفة سحرية نقدر نكمّل فيها هذا الشهر المبارك. نقول شكرًا جزيلًا لِك على وجودِك معانا. كانت معنا دكتورة آمال عويضة، أخصائي أول طب أسرة، حدّثتينا عن القدم السكرية خلال شهر رمضان المبارك، كيف نتعامل معاها وكيف تكون. نقول لكم شكرًا جزيلًا لكل اللي يتابعنا سواء على يعني خلف الشاشات أو حتى بالاستماع، كنتم معنا في هذه الحلقة من بودكاست ملفات طبيب. نشكر متابعتكم لنا. ملفات طبيب مقدم من السعودي الألماني الصحية، نرعاكم كأهالينا.